فيديو اليوم طبعا اشتريت سيارة همينه جديدة من المزاد اللي هو ال IAA، مزاد السيارات المضروبه مال شركات التامين، ولكن السيارة اشتريتها بمبلغ رخيص. وبنفس الوقت سالت نفسي، اذا تذكرون الاكسبلورر البيضة كانت ضربتها خفيفه، وسيارة اليوم همينه اللي اشتريتها ضربتها همينه كلش خفيفه، فاني دائما اسال نفسي يا ترى ليش يسقطون السيارات على هيك ضربات خفيفه؟ ولكن انا راح اطلع هسه المزاد، حنروح نطلع هالسياره من المزاد ونشوف ضربتها سوا ونشوف ايش قد راح تكلفنا تصليح. خليكم وياي في فيديو اليوم، ولا تنسون دعم الفيديو بال like، واللي ما مشترك خليه يشترك بالقناه. خليكم وياي. رحنا طبعا دفعنا فلوس السيارة وطونا الورقة مال تطليعه السياره، ولكن هذا الفرع صاير بعيد، هذا مثل مخزن هم يستخدموه السيارات، يعني اتوقع السيارات الزايدة او اذا ما عندهم مكان بمكانهم الرئيسي. فانا هسه وصلت هنا، انا بس منتظر ابو الشفل يطلع على مود اعطيه الورقة ويطلع لي السياره. They only give me this. وصلت السيارة هياتها، موديل 2015 سوبارو. يا اخي والله ما بيها ضربة، يعني الايرباك ليش طاق ما اعرف، الايرباك شنو اللي طقه ما اعرف اني صراحة. Thank you sir. بس لا تفلش لي اياها من جوا حباب، لا تفلش لي اياها من جوا. 2015 سوبارو فورستر، ماشية 61 الف ميل فقط. هاي ضربتها باع الضربة وين؟ بس اريد افتهم، يعني هيك يعني هاي ضربه يطق عليها ايرباك ما اعرف. بس ان شاء الله الطبلة ما معوجة، يا رب الطبلة ما معوجة، يعني اقول يا رب الطبلة سليمة. شوف التايرات مالتها جديدة جديدة، ال tire بعد جديد، والميشلان هذني اغلى نوع تايرات موجود بالسوق، يعني خلينا نقول مو الاغلى، من اغلى انواع التايرات الموجودة بالسوق. هاي الماركة اللي اسمها ميشلان، ما ادري اذا مبينة بالكاميرا لو لا. خلينا نشوف صار في الايرباك ايش طق، يعني okay ليش طق؟ ما دام شنو اللي طقه قال ال airbag. Okay طبعا ما عندنا cutter. بسم الله الرحمن الرحيم. خلينا نشوف، يراد لنا شطر، يراد لنا cutter brother. زين الشغلتين اللي احنا نسينا نجيبهن ويانا، والله خل اوخر البرده واحكي وياك. الشغلتين اللي احنا نسينا نجيبهن، اسال ذاك الزلمة عنده cutter. سيارة نظيفة من الداخل، جديدة بعدها ما ماشية بس 60 ألف. يلا خلينا نفتح البنيد مالتها. نسينا أنا من الحماوة على السيارة كل شيء ما جبت، طلعت قبل رأسا. بس والله نظيفة، يعني الشيء على شيء نظيفة. هذا okay، هذا هم ينراد للتصليح، بس هذا اتوقع على البارد ينرد. فلتر اي هنا الفلتر. اي ليش البي ام دبليو وين الفلتر مالتها؟ لي جوا. لا هاي القديمة مالتك لي جوا. لا قف قف اصلا بعد وين راح.